السلام عليكم متابعينا الكرام. اليوم عرضنا على جهاز جامعي 101. خليك وياي حتى تعرف مواصفات هذا الجهاز. هذا الجهاز يجي بثلاث الوان، اللون الاسود واللون الاحمر واللون الازرق. مواصفات الجهاز عندك ناس نغمة الجهاز جدا عالية. هذا صوت الجهاز، هذا صوته. يجيك double SIM card، عندك هنا double SIM card، هذا عندك رقم 1 ورقم 2. يجي بيه RAM خارجي، هذا ال RAM الخارجي. ال light مالته هنا عالي، هذا ال light مالته. ملحقات الجهاز تجيك الشاحنة والبطارية، وهذا يجيك بهذا ال package. سعر القطعة 20,000 دينار، والقطعتين 35، توصيل مجاني لجميع محافظات العراق.